السلام عليكم. اليوم غنقدم لكم الشريحة والثومة وزيت العود والزنجبيل. الشريحة تاعنا من بعد ما قديناها غسلناها مزيان، من بعد حطينا فيها الثومة، ولا وحده بالثومة كنحطوها دابا في الكوكوط حتى كتبخر مزيان. من بعد كنشدوها كنعجنوها مزيان وكنزيدو عليها زيت العود وزنجبيل. وحطيناها في هذه دابا باش نحطوها في الكوكوط باش تبخر لينا مزيان. من بعد نزيدو عليها زيت العود ونعجنوها مزيان. ها هي الشريحه تاعنا من بعد ما سالينا الفوار تاعها. ها المعلقه السكنجبير تاعنا كناخدو الشريحه تاعنا كنحطوها في صحن اخر وكنحو عليها السكنجبير. من بعد كنبقاو نزيدو عليها زيت العود وكنعجنو فيها. كناخدو اولا الشريحه تاعنا نحطوها في الصحن تاعنا، كنزيدو عليها معلقه سكنجبير، كنبقاو نخلطو فيها باش تبقى تعجن لينا. كنبقاو نعجنو فيها بفرشة. باش ملي نجيو نزيدو زيت العود تكون تعجنات كاملة. نبقاو كنكملو كتعجن مزيان. هي الشريحة تاعنا من بعد ما كنبداو نخلطوها مع زيت العود كنحطوها في قرعة بحال هادي كما كنشوفو، شي قرعة نوتيلا ولا قرعة كيف ما كانت ولا كونفيتور، المهم تكون تاع الزاج. وكنحطوها في الثلاجة. هي زوينة للرواح، و كما قلت لكم هذه زوينة لصحاب الرواح، الضيقة والحساسية. كتاكلوا معلقة قبل الناس ولكن ما تشربوش عليها مازال. نحطوها في القرعة تاعنا ونحطوها في الثلاجة.